السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكل متابعين. عاملين إيه؟ معاكم رانيا من قناة بيتي ومطبخي سر سعادتي. يا رب تكونوا بخير. والنهارده بقى جايه لكم في يوم جديد وفيديو جديد. وطبعا الفيديو للاخر. لو الفيديو عجبكم او تنسوني بقى في اللايك وكومنت حلو منكم وشير لاصحابكم لايك بقى وكومنت عشان يفرحني كده. النهارده بقى انا الفيديو بتاعي بقى جه منين؟ بجد يعني الواحد ما بيحسش بال... بالقوه كده غير ما هو في وسط اهله. يعني انا بعد ما تعبت بقى جدا وفي البيت لوحدي، فانا النهارده بقدم لكم الفيديو من عند والدتي بقى البلكونه. بصراحه في منظر هنا حلو قوي وعندها شجر جميل، عايزه اوريكم الشجر اللي هنا. فالواحد بقى مناحته بتقوى باهله بقى بجد يعني. دي حقيقه يعني. فانا الحمد لله ارتحت شويه طبعا لما قعدت عند ماما بعد ما كنت تعبانه جدا ومش قادره اقعد لوحدي. يوم عملت لكم اخر بس. فانا النهارده بقى هنا عند ماما وهنعمل الروتين برضو عند ماما هنا. تعالوا نشوف احنا روتيننا ايه النهارده بقى ويومنا ايه النهارده. عايزه اوريكم بس الشجر اللي هنا ده جميل قوي هيعجبكم. هوريكم. تعالوا ندخل بقى على المطبخ وتعالوا نشوف هناكل ايه. وبعد الاكل انا نازله برضو رايحه مشوار. اتفرجوا معايا للاخر وتابعوا الفيديو للاخر واستنوني هنشوف هنروح فين عشان انا رايحه مشوار بعد الغدا. فهعمل معاكم الغدا الاول وبعدين هننزل مشوارنا. ويا ريت تتابعوا الفيديو للاخر لو عجبكم. وما تنسوا لو لسه ما اشتركتوش في القناه تنزلوا اعملوا اشتراك واختاروا الكل عشان يوصلكم كل جديد. وكومنت حلو منكم بقى وهتوصلي في اللايك والشير لاصحابكم عشان نرفع الفيديو. عايزه اوريكم بقى هنا المنظر الجميل ده اللي ورايا. في هنا عندها شجر حلو قوي هوريه لكم. شفتوا بقى هنا منظر عند ماما جميل ازاي؟ في هنا عندها شجر كده في الفلل. بصوا حلو ازاي، اقرب لكم الكاميرا. حتى هنا في برضو الشجر هنا قريب جدا اهو. بصوا مقفل على الشارع. ده جديد لسه يعني زي شجر العنب كده. قفل على الشارع، ما كانش مدلدل قوي كده، ما كانش قافل الشارع. دلوقتي قفل الشارع. بصوا ازاي عندها بصراحة هنا منظر جميل قوي والشمس هنا رائعة تحفة. بصوا هنا منظر حلو ازاي. تعالوا بقى ندخل على المطبخ بعد المنظر الحلو ده، نعمل غدانا وبعدين نروح مشوارنا بقى. يلا مع بعض. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بالف خير. شفت بقى المنظر الحلو اللي عند ماما ده؟ شجر، كان في شجر بلح كمان، ورق عنب بقى وورق تين، قصدي زرع التين يعني. كل الزرع اللي قدامكم ده يعني فيه بلح وتين وعنب. جميله الاشجار اللي عند ماما جدا. انا بصراحه بقى بعد اخر بس شفتوني كنت تعبانه ازاي. فطبعا ماما ما رضتش تسيبني اقعد في البيت لوحدي بعد التعب اللي انا كنت فيه ده. وفعلا انا ما ارتحتش إلا لما جيت عندها. الواحد حس بامان كده وبراحه في بيت اهله وفي بيت العيله. ما فيش في دفء كده بجد يعني. الواحد بيحس بدفء كده وبراحه. حتى لو انت تعبانه وبتروحي عند بيت اهلك بتخفي. بصراحه بقى بابا اول ما لقاني انا تعبانه كده راح جايب لي فرخه. وانا مش هقدر احمرها، انا قلت هاكلها مسلوقه. فبنضف الفرخه معاكم كده زي ما انتم شايفين. فيها تكتلات كده دمويه، ما بحبش اي حاجه في الوراك. بحب اغسلها جدا زي ما انتم شايفين كده. حتى القلب بحب افتحه بيبقى جواه دم كده، كتل دمويه بحب اشيله. وبرده الورك ده بلاقي فيه حاجات زي الكبده كده، دم كده متكتل فيه بشيله. ما بحبش الحاجات دي كلها، لازم اغسلها حته حته زي ما انتم شايفين كده قدامكم. انا بقى قمت بقى قلت اقوم اعملها الاكل برضو عشان ماما ما تتعبش، اساعدها برضو وانا اتحرك، ما احبش انام وانا تعبانه. بس انا صوتي رايق الحمد لله، انا ما كنتش كده. الحمد لله يعني. انا قررت بقى لما حاجتي واخد هدومي وامشي بقى واسيب البيت واقعد هناك. بجد ارتحت يعني لقيت نفسي كويسه اول ما رحت هناك. هنا غسلت الفرخه بقى معاكم زي ما انتم شايفين كده، وشلت منها كل التكتلات التجمعات الدمويه، وفتحت القلب وطلعت منه كل حاجه برضو زي ما انتم شايفين كده. بابا برضو ربنا يخليه بصراحه مرضاش يجيب لي اي اكل. هما بيحبوا السمك على طول. بس لما قالوا لي تعبانه كده لا، قالوا لا احنا نجيب فراخ. جاب لي فرخه بصراحه تاني يوم على طول. وكنت شغاله برضو على الحاجات الدافيه والليمون بقى والاعشاب الطبيعيه وادويه وعلاج. يعني فين انا وفين لما ارتحت الحمد لله احسن من الاول يعني. هنا بقى جبت الميه حطيت فيها ملح وخل ونقعت فيها كده الفراخ زي ما انتم شايفين.
وده الكبده والقلوب والكلاوي والحاجات دي والقوانص يعني بتاعت الفرخه. بحبها انا، ما بحبش ارميها. في ناس ما بتحبهاش بترميها. وكنت حاطه ميه على النار هنا غلت. انا الفرخه بصراحه بتاعتي اكلتها مسلوقه، لكن هما بيحبوها محمره، انا حمرتها لهم. لكن انا عشان كنت تعبانه فاكلتها مسلوقه، ما كنت معدتي ما كانتش مستحمله اكل اي حاجه محمره. هنا بقى كان في زور كده والكبده والقلوب والقوانص والحاجات دي كلها حطيتها برضو في الميه. وماما بقى بتحب تطحن ورق اللوري والحبهان والحاجات دي كلها بتطحنها، مش زي عندي انا بحطها صحيحه. فهنا حطيت شويه فلفل اسود، وحطيت برضو الحبهان وورق اللوري المطحونين زي ما بتحب تطحنهم، وانا حطيت زي الحاجه اللي عندها. انا بستسهل وبحط الحاجه زي ما هي يعني. لكن بصراحه المطحونين بيخلوا الشوربه كمان رايقه كده ونضيفه وحلوه. حطيت هنا بصلايه على 4. لما يكونوا مطحونين ما بلاقيش فيها ورق بقى ولا بلاقي فيها حاجه، بيبقوا حلوين برضو المطحون كويس. هنا بقى الفرخه كانت اتسلقت، قلت اعمل رز. نزلت بمعلقتين سمنه كده، وحطيت برضو عليهم معلقتين شعريه بحمرها لحد ما يبقى لونها ذهبي كده جولد. الحمد لله انا رقت شويه، كنت تعبانه جدا. الحمد لله. ونزلت عليه بالرز ده هنا. بصراحه ماما فضلت تعمل لي نعناع دافي بقى وينسون. الحاجات الدافيه دي فضلت شغاله عليها، هي دي اللي يعني روقتني شويه الحمد لله. وحطيت الميه، الرز اللي انتوا عارفينه بقى، بس انا بحب اشوح يعني الشعريه مع الرز الاول وبعدين احط الميه. وحطيت عليه الملح بس، ما حطيتش فيه اي حاجه زياده يعني. وهسيبه بقى كده اول ما يغلي ويشرب ميته اوطي عليه النار. هنا بقى نقلته على العين الضعيفه شويه ووطيت عليه. ولو عندك شياطه حطي شياطه كمان. جيت هنا بقى جبت حله نضيفه وقلت اقطع بصلايه كده على يعني متوسطه، ولا رفيعه قوي ولا كبيره قوي. انا اسفه يا جماعه الكحه اللي عندي، بس يعني رقت الحمد لله. انا لبست كنت تعبانه فيه جدا. قعدت بعديه كده يومين لحد ما فقت، وقعدت يعني قلت اقوم كده فوق بقى واشتغل، وقمت اعمل الاكل بنفسي. قعدت يومين تعبانه بعديه والله. وهنا حطيت زبده بقى، ما حطيتش سمنه مع البصلايه دي. هقول لكم هعمل ايه دلوقتي. حطيت معلقه زبده صغيره يعني مش كتير، يا دوبك بس اشوح فيها البصلايه، مش عايزاها تتحرق. هنا بقى كنت ببص على الرز برضو وانا بشوح البصلايه. كان خلاص اهو شرب ميته وغطيت عليه. وتحطي شياطه كمان يا ريت يعني. انا هنا كنت حاطه شياطه برضو. وتسيبيه بقى لحد ما يستوي براحته خالص وبتوطش عليه النار، بس يطلع معاكي احلى رز. وهنا الفرخه كانت اتسلقت بقى، قلت اشيلها من الشوربه عشان عايزه اطبخ بقى بالشوربه. انا طلعتهم كلهم في الطاسه دي زي ما انتم شايفين، بس انا يعني ليا انا خدتها مسلوقه ما حمرتهاش. اللي عايز يحمر بقى حمرتها له، لكن انا اكلتها مسلوقه بصراحه. طلعت الفرخه من الشوربه كده زي ما انتم شايفين. تقولوا بقى لبسكوا يا جماعه، الجو بقى برد، بس ماما عندها شمس بصراحه جميله، الجو في البلكونه عندها رائع عجبني قوي. فقلت اصور لكم بقى الشجر الحلو ده اللي قدامي، شجر البلح والتين والعنب. والشمس كانت حلوه كده والجو جميل، وكنت صاحيه بدري بقى. هنا بقى انا كنت مقطعه كوسه وبطاطس وجزر. ماما قالت لي اعملي شوربه خضار. بصراحه كانت احلى حاجه دي من شوربه الخضار اللي ماما قالت لي عليها. انا ما يعني سبت الاكل كله ما اكلتش غيرها، هي وفرخه مسلوقه. كنت تعبانه بقى مريضه يا جماعه، ادعوا لي ربنا يشفيني. فالحمد لله بجد. بوريكم هنا بقول لكم بصوا انا باكل ايه، شوربه خضار والفرخه هاكلها زي ما هي. بقول لكم كده بشرح لكم يعني. وحطيت عليها هنا شويه شوربه بتاعت الفراخ. بقول لكم هي دي اللي انا هاكل منها، وهاكل حته فرخه مسلوقه. كان طعمها جميل بجد. وشويه ملح كده. وفلفل اسود بس، ما رضيتش ازود يعني. هنا بقى جبت طاسه صغيره، وقلت احط معلقه توم عليها معلقه كزبره كده ناشفه كبيره. وجبت حله حطيت فيها معلقه سمنه، وخدت من معلقه التوم والكزبره دي يعني نص معلقه صغيره كده، وخليت الباقي ده. وحطيت هنا معلقه صلصه، او عندك طماطميه مبشوره حطيها. وهنا بقى هعمل ايه، ملوخيه.
قلبتهم مع بعض كده لحد ما يتسبكوا كويس جدا. ممكن لو عندك الصلصه ما بطماطميه ومبشوره عادي. انا استسهلت يعني، قلت لسه هفرم طماطم، خدت معلقه صلصه وخلاص. نزلت بقى هنا بالشوربه عشان اعمل لهم بقى ملوخيه. سبتها بقى لحد ما تغلي كده، وهنا بقى نزلت معلقه سمنه كده حلوه محترمه كده على الثوم بقى، عشان التشويحه دي اللي هي بتاعت الملوخيه يعني. اسمها ايه تشويحه ولا اسمها ايه؟ ناسيه اسمها. ايه، ناسيه مش عارفه. الايه، بفتكر اسمها ايه. الثوم يعني. هنا بقى الشوربه كانت غلت. هنا بقلب في الثوم بالكزبره على النار كده عشان الملوخيه. وهنا بقى شوربه الملوخيه كانت غلت خلاص. ماما كانت عامله بقى ملوخيه في الفريزر، كان اخر كيس ده عندها. وكانت عامله ملوخيه تانية بصراحه، هي نفس الملوخيه الخضراء بتاعتنا، بس ماما بتنشفها، بتقطفها كده وتحطها في الشمس. عندها شمس جميله قوي في البلكونه، وبعدين تقعد تفركها كده، بتبقى جميله قوي بصراحه. فانا لقيتها لسه عايزه ملوخيه تاني، قلت احط عليها معلقتين كده من ناشفين. حتى الناشفه دي هي ماما اللي عاملاها في البيت. بصراحه ماما شاطره قوي يعني، ربنا يخليها. وحطيت عليها معلقتين كده ملوخيه من ناشفه. هي بتنشفها كده في الشمس وتفركها ومصفى كده، وتاخد منها الحلو والوحش بقى ترميه، وتشيلها. عامله عندها برطمان هي بنفس الطريقه كده. فهي بتشتغل بعد كده بالملوخيه الناشفه بقى على طول، على قد طبق كده ولا حاجه. انا بقى عملت الملوخيه الخضراء كان عندها وزودت عليها الناشفه. الطشه بقى بتاعت الملوخيه افتكرتها، اسمها ايه؟ اسمها طشه. ناسيه اسمها. فهنا كانت التوم بقى خلاص اتحمرت، وريحتها طلعت بقى، كانت قلبة الشقه جميله. رحت نازله بقى ايه، خدت كبشه ملوخيه كده على الطشه، كانت ريحتها طالعه جميله قوي. عملت لهم بقى ملوخيه عجبتهم، كانت جميله. خلاص بقى طفي عليها طالما كده غلت، والملوخيه كانت في الفريزر فكت خلاص عشان الشوربه سخنه. خلاص كده بقى المفروض ايه، نطفي عليها. انا هنا خلصت الاكل وبقول لكم بصوا بقى، انا عملت هنا شوربه الخضار دي بتاعتي، وحطيت فيها الكبد والقلوب والحاجات اللي انا بحبها. والرز هنا خلاص استوى، والملوخيه اللي انا عملتها. وانا بقى الفرخه انا هاكلها كده مسلوقه. هما بقى لما يجوا ياكلوا احمر لهم، لكن انا هاكلها كده. بس انا هنا بقى خلصت الاكل بتاعي. بس بابا بقى بعد ما خلصنا كان طالب مننا بقى فاصوليا، اللي هي الفاصوليا الخضراء العاديه. فماما قالت لي لا خليك انت بقى، انا هقوم انا اعملها. ماما اللي عملت الفاصوليا دي بصراحه. ما صورتهاش وهي بتعملها، بس من ريحتها بقى خليتني قلت لها لا انا اقوم اصور بقى بعد ما خلصتيها. ريحتها كانت طالعه جميله وقلب الشقه، وعاملاها بطريقه جميله قوي. الطماطم كانت حمرا كده وطعمها مسكر، جميله بصراحه، كانت جميله قوي. ماما بقى اللي قامت عملت الفاصوليا لبابا، هو كان طالبها يعني. فقالت لي بقى انا هعمل شويه صغيره كده على قد باباكي يعني، زي ما طلب. راحت هي عامله له الفاصوليا بقى اللي هو بيحبها. هو بيحب الملوخيه برضو، بس هو كان طالب بقى فاصوليا خضرة كده طازه يعني. فراحت هي قايمه عامله له كده، ما عملتش كتير يعني. وده بقى كان اكلي انا ماما. انا ما اكلتش فاصوليا ولا هي اكلت بقى، بكلت مع بابا بالليل فاصوليا. انا اكلت بقى شوربه الخضار والرز والفرخه المسلوقه وملوخيه. ورجعت لكم بقى دلوقتي تاني بعد ما خلصنا الاكل وغسلتنا المواعين وشربنا الشاي وعملت كل حاجه. لبست بقى الترنج ده كده، ده ترنج خروج قريب يعني، مشاوره القريبه. لان ماما ساكنه كمان جنبي في الهانوفيل، وانا ساكنه في البطاش، فالمسافه مش بعيده. ساعات كنت باجي لها كده كمان يعني. بس فانا كنت عامله بقى كشف النضاره عند دكتور، في النضاره نظر يعني. وعندي شامبر بس عايزه اغير العدسات بتاعته. فهروح بالكشف بقى واشوف دكتور يكون كويس او محل نضارات كده، عشان يغير لي العدسات، واعمل عدسات جديده غير اللي انا كنت عاملاها. فدلوقتي بقى قلت اخدكم معايا وننزل نشوف المحل اللي انا هشوفه الاول. انا مش عارفه هنا محلات بصراحه. انا كنت بروح في محل هنا عند القويري، فلو ما لقيتش هنا عند ماما في الدايره اللي هي فيها، هضطر ان اروح المحل اللي عند القويري اللي انا متعوده اعمل عنده يعني هناك.
تحت الدكتور. بس فقلت بقى ايه، نخلص الغدا، وغسلت المواعين وشربنا الشاي ولبست كده ترنج خفيف كده، ويلا بينا ننزل بقى نشوف المحل اللي انا رايحه. يا رب الاقي عنده حاجات كويسه ويعمل لي نضاره زي ما انا عايزه. يلا بينا مع بعض، يلا بينا. خلاص دلوقتي كده انا خرجت من عند ماما ورايحه بقى اركب الاسانسير. يلا بينا ننزل، يلا بينا. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رأيكم كده؟ رسول الله. اللهم اني اعلم اني عصيك ولكني ادعوا لي الاقي بقى كده الحاجه اللي انا عايزاها. فاجعل اللهم حبي لمن اطاعك شفاعة تقبل. يا رب الاقي محل كويس بقى هنا والاقي الحاجه اللي انا عايزاها. خلقك خضار حلمك احنا نازلين كده كل ده في الاسانسير زي ما انتوا شايفين كده. خلاص نزلنا، يلا بينا بقى نتجه الى الشارع. المحل ده جنب القهوة، ولا عنده حاجات هنا مجملات. طلع بقى كده دور هنا، بس هنا في حاجات حلوه قوي، مش عارفه سعرها كام، اسال لكم برضو هنا الاسعار ايه. وهنا شنط، حاجات حلوه هنا، الشنط والله في اشكال حلوه هنا. بص هنا حلو ده. نازله بقى كده بدور على محل نظارات، نظارات شمس. عدي بقى كده، عايزه اشوف بقى هنا ايه محل نظارات، يا رب الاقي بس. هنا ده ابو راويه، معروف هنا في معمولين. بتشتري هنا في قدام بقى ايه، اسمه ايه ده، ادور باين على محل، يا رب الاقي بقى. لو ما لقيتش هضطر اركب وانزل بقى ايه عند الاويل. انا بدور هنا مش لاقيه، خدت الرصيف كله وماشيه بدور هنا مش لاقيه حد محل نظارات خالص، فانا هضطر ان انزل بقى ايه عند الاويل، المحل اللي انا عارفاه. بصوا هنا ايه، وعديت الهايبر كمان، هو ابو هنديه ده في الوش ده. انا مشيت لحد كلاسيك كده يعتبر، مش هقدر امشي اكتر من كده بصراحه. انا هركب بقى وانزل عند الاويل. في محل هنا قبل الاويل بشويه بتاع النضارات، هسال فيه وبعدين ارجع اسال في الناحيه التانيه عشان اكون مقتنعه بس. يعني مش عاجبك رأيي؟ لا رايك مظبوط وانا مقتنعه بيها، حلوه حلوه والله. خلاص ماشي هاخدها وخلاص بقى. لا مش